السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله النهاردة هناخد أسئلة تراكمية cumulative questions على اللي احنا درسناه السنين اللي فاتت، لأن انتوا إن شاء الله في امتحان الألجبرا والجيومتري هيجيلكوا في التشوز أسئلة تراكمية على اللي خدناه قبل كده. أنا هنا جايب لكم كومبليت وتشوز، ده هيجيلكوا تشوز بس طبعا، فالورق اللي أنا بشرح منه ده هتلاقوه موجود تحت الفيديو description، هتدوسوا على السهم هيبقى في عندكم لينك أزرق تعملوا داونلود وتطبعوه عشان تذاكروه كويس. نبتدي مع بعض كده في نمبر 1. The number that lies halfway between half and 5/8. لما أقول halfway أو middle of the way between half and 5/8، لو قلنا إن النمبر ده هو L، الرول بتاعتي بسيطة جدا، بكتب half times التو نمبر بلس بعض وطلع الريزلت اللي هي 9/16. نمبر 2 the multiplicative inverse of 0.3 recurring. في نقطة فوق، في فرق كبير جدا بين 0.3 و 0.3 recurring. دي معناها 0.3333. لو انا جيت على الكالكوليتور وكتبت 0.333 لغايه ما يظهر على الكالكوليتور سهم، بكتب ايكوال، يبقى هي ايكوال 1/3. المالتيبليكيتيف انفيرس بقلب النمبر اللي قدامي ده 3/1 يعني ايكوال 3. open 1 and 3 closed union 2 and 5 closed. union يعني اتحاد الاتنين مع بعض، باخد كل اللي قدامي ده من اول الانترفال دي لغايه نهايه الانترفال دي. طبعا ال2 دي موجوده بين ال1 وال3، يبقى انا البدايه بتاعتي 1 open والنهايه 5 closed. The radius length of a sphere whose volume 4/3 باي. عشان نحل المسائل دي لازم نكون عارفين الرول نفسها. volume of a sphere equal 4/3 باي r باور 3. ده القانون. equal 4/3 باي. هنكنسل الباي مع الباي، هنلاقي ايكويشن عادي جدا، يبقى r باور 3 equal 4/3 divided 4/3 يعني equal 1، يبقى r باور 3 equal 1 يعني r equal cube root 1 equal 1. نمبر 5 closed 1 and 5 different set 1 and 5. في فرق كبير جدا بين الانترفال وبين الست. الانترفال معناها ان انا واخد كل النمبرز اللي بتوين ال 1 and 5، انما الست اللي قدامنا دي معناها ان انا عندي 2 نمبرز بس اللي هم 1 و 5. لما اقول closed 1 and 5 different set 1 and 5، يبقى كل النمبرز اللي بتوين 1 and 5 موجوده في الاول ومش موجوده في الثانيه، يبقى open 1 and 5. نمبر 6 the surface area of a sphere of diameter length 14. لازم نبقى عارفين ان انا في السفير او السلندر او السيركل انا بتعامل مع الراديوس مش الديامتر. يبقى اول حاجه بعملها بجيب الراديوس r equal 14/2 equal 7 سنتيمتر. القانون بتاع السفير area equal 4 باي r باور 2، ال4 زي ما هي باي 22/7، الراديوس equal 7 باور 2 equal 616. نمبر 7 the conjugate of the number. النمبر اللي قدامي دوت انا لازم اجيب السمبلست فورم بتاعته، زي ما قلت لكم انتوا الاسئله التراكميه بتجيلكم في التشوز. يبقى انا هعمل ايه؟ هكتب النمبر ده كله كده على بعضه على الكالكوليتور، هيطلع لي السمبلست فورم اللي هي دي -3 بلس روت 10. conjugate يعني ايه؟ يعني بغير البلس دي تبقى ماينس، او لو دي ماينس بخليها ايه؟ بلس. نمبر 8 open -2 and 2 union set -2 and 0. انا اخدهم مع بعض، لما اخد النيجاتيف 2 احطها هنا فهتبقى closed. الزيرو كده كده موجود بين -2 and 2، يبقى اليونيون هنا هيبقى -2 and 2 closed. نمبر 9 the multiplicative inverse of the number √3 plus √2. خلي بالكم النمبر اللي قدامنا ده اوفر 1، فلما اقلبه يبقى 1 over √3 plus √2. لو كتبنا على الكالكوليتور 1 over √3 plus √2 هتطلع √3 minus √2. نمبر 10 the area of circle of radius 3. سؤال مباشر جدا على القانون بتاع السيركل اللي هو باي r باور 2. الباي 3.14، الراديوس 3 باور 2 equal 28.26. نمبر 11 if the volume of cube 27 then its lateral area. خلي بالكم انا هنا مديكوا فوليوم وعايز اللاترال اريا، تبتدوا بالحاجه اللي انا مديها لكم. نكتب القانون بتاع الفوليوم الاول اللي هو الايدج او السايد باور 3 بتاع الكيوب equal 27. طب انا عايز السايد،
يبقى هعمل كيوب روت 27 يبقى السايد ايكوال 3 سنتيمتر. نيجي بقى للرول او القانون اللي هو بتاع lateral area. lateral area equal 4s باور 2، ال 4 زي ما هي، side 3 باور 2 equal 36. The volume of cylinder of radius 3.5 and height 10. لازم اكون عارف كويس جدا الفوليوم بتاع السلندر، القانون بتاعه باي ار باور 2 اتش، باي 22 over 7، الراديوس بتاعي 3.5 باور 2 تايمز الهايت اللي هو 10 equal 385 كيوب سنتيمتر. نمبر 13. The circle of 20 باي سنتيمتر circumference، يعني السيركمفيرنس بتاع السيركل 20 باي has an area نقط باي، يعني عايز الاريا. نبتدي الاول بالسيركمفيرنس عشان نعرف نجيب الراديوس. نكتب القانون C equal 2 باي ار اللي انا مديها لك 20 باي. هنكنسل الباي مع الباي، يبقى الراديوس ايكوال، يبقى 2 راديوس ايكوال 20، يعني الراديوس 20 over 2 equal 10. عندي الراديوس اقدر اجيب الاريا. القانون بتاع الاريا باي ار باور 2. بس ناخد بالنا من حاجه، هنا مكتوب باي معناها ان انت هتكتب الباي زي ما هي مش هنغيرها، باي تايمز 10 باور 2 equal 100 باي. نمبر 14. open negative 3 and 2 closed intersect negative 3 0 2. نيجاتيف 3 موجودة هنا؟ لا طبعا لأنها اوبن. الزيرو موجود هنا؟ الزيرو موجود بين النيجاتيف 3 وال2. ال2 موجودة أيوه عشان ال2 closed، يبقى set 0 and 2 لأن هم حاجتين اتنين بس. نمبر 15. 2 باور x بلس 2 باور x equal 1 then x equal نقط. مش كل حاجة ممكن نعملها على الكالكوليتر. أنا عندي هنا 2 باور x بلس 2 باور x، هاخد 2 باور x common factor بره. 2 باور x divided 2 باور x equal 1. 2 باور x divided 2 باور x equal 1. 1 plus 1 يعني 2. 2 باور x times 2. لما يبقى عندي تايمز ونفس البيز فالباور بنعمله بلس، يبقى في هنا 1 طبعا مش مكتوب، يبقى 2 باور x بلس 1. يبقى انا دلوقتي عندي 2 باور x بلس 1 equal 1. هنا اهي ال 1 اهو. معنى كده ان x بلس 1 equal 0 لان اي حاجه باور 0 equal 1. يبقى x بلس 1 equal 0 and x equal negative 1. Number 16. If x power 2 plus y power 2 equal 17, xy equal 7, then x minus y power 2. أول حاجة هنفك دي الأول اللي هي الأولاني باور 2 يبقى x باور 2 بلس التاني باور 2 يبقى y باور 2 ماينس 2 باي x باي y يبقى 2xy. طيب x باور 2 بلس y باور 2 أنا مديها لكم أهي 17 يبقى هنكتب 17 ماينس 2 تايمز xy اهي اللي هي 7 يبقى 2 باي 7 يعني ايكوال 3. نمبر 17. x تايمز a بلس b ماينس y تايمز a بلس b. ده فاكتورايزنج باي جروبنج اللي خدتوه السنه اللي فاتت. هنا في الحاله ديت انا باخد البراكت ده كله على بعضه اللي هو a بلس b هنا و a بلس b هنا باخده كومن فاكتور، فبكتب a بلس b براكت. لما اشيل a بلس b يفضل هنا x اهي ماينس a بلس b يفضل هنا y. نمبر 18. 5 باور x minus 1 equal 7 باور 1 minus x. هنلاحظ حاجة هنا، البيز مختلف. ما دام البيز مختلف وهما equal يبقى لازم يكون الباور 0. يعني معنى كده إن x minus 1 equal 1 minus x equal 0 يبقى x equal 1. 1/6 of 6 باور 12. 1/6 يعني 1 over 6 times 6 باور 12. طبعا كلنا عارفين ان 6 دي باور 1، لما اجي اطلعها فوق بقى هتبقى 6 باور نيجاتيف 1 تايمز 6 باور 12. لما يكون عندي نفس البيز بعمل الباور بلس، نيجاتيف 1 بلس 12 ايكوال 11 يعني ايكوال 6 باور 11 باور 11. دي كلنا عارفينها. لما اجي اعمل فاكتورايز بعمل مود ايكويشن 3 على الكالكوليتر وبعمل فاكتورايز بتاعي. نمبر 21. 9a باور 2 minus 4b باور 2. difference between two squares. السكوير روت الاولاني 3a يبقى 3a هنا و 3a هنا ماينس وبلس او بلس وماينس زي ما تجيلكوا عادي. روت التاني 2b هنا وهنا. بعد كده عندنا نمبر 2 اللي هي choose the correct answer.
Number 1. Open negative 1 and 3 closed intersect negative 3 and negative 1 closed. طبعا negative 1 open لغاية 3. دي من negative 3 يعني في الشمال خالص لغاية negative 1 closed. خلي بالكم النيجاتيف 1 هنا closed وهنا ايه؟ open يعني مش مشترك بينهم يبقى فاي. The radius length of sphere 6 cm. Then its volume. برضه دي مباشرة على القانون بس ناخد بالنا إن الاختيارات كلها فيها باي، يعني هنسيب الباي زي ما هي. Volume of sphere equal 4 over 3 باي r باور 3. 4 over 3 أهي، الباي زي ما هي، الراديوس 6 باور 3 يبقى equal 288 باي. The multiplicative inverse of the number root 2 over 10. هنقلب النمبر ده يبقى 10 over root 2. طبعا مش موجود في الاختيارات، لأن لو كتبنا على الكالكوليتور 10 over root 2 هتطلع 5 root 2. نمبر 4 closed 1 and 4 different open 1 and 4. ايه اللي موجود في الأولاني ومش موجود في التاني؟ ال1 هنا closed وهنا open، ال4 هنا closed وهنا open، يبقى 2 نمبر بس، يعني set 1 and 4. نمبر 5 if the volume of cube 27 then its total area. نبتدي بالفوليوم الأول. القانون بتاع الفوليوم بتاع الكيوب side باور 3 equal 27. طب أنا عايز السايد، يبقى كيوب روت 27 يعني 3. total area equal 6s باور 2 6 باي 3 باور 2 equal 54. 4 باور 3 بلس 4 باور 3 اللي قدامنا هنا اهي، هناخد 4 باور 3 common factor. common factor يعني ايه؟ يعني بقول 4 باور 3 divided 4 باور 3 equal 1. 4 باور 3 divided 4 باور 3 equal 1. 4 باور 3 divided 4 باور 3 equal 1 واللي بعديها 1 برضه. 1 plus 1 plus 1 plus 1 يعني 4. تبقى 4 باور 3 باي 4 اللي هي باور 1. في الباي بنعمل الباور بلس 3 بلس 1 4 اللي هي لتر اي. نمبر 7 5 over 3 باور x equal 27 over 125 then x equal space. ركزوا معايا هنا كده. 5 over 3 باور x equal 27 over 125. طيب أنا هجرب دي الأول. ال 27 دي وال 125 اللي هي 3 over 5 باور كام؟ ممكن أجربها على الكالكوليتور عادي باور 2 مش تطلع تبقى باور 3. يعني معنى كده إن 5 over 3 باور x equal 3 over 5 باور 3. هتلاحظوا هنا إن ال 5 فوق وهنا ال 5 تحت، ال 3 تحت وال 3 إيه؟ فوق. يبقى الإكس بنيجاتيف 3 لأن إحنا قلبنا الفراكشن. ماشي؟ نمبر 8 x equal root 6 over root 3 then x باور نيجاتيف 1. لسه قايل لكم الباور نيجاتيف يقلب الفراكشن، فباور نيجاتيف 1 يبقى الروت 3 هتتكتب فوق وروت 6 تحت، يعني روت 2 over 2. نمبر 9 the expression اللي قدامنا ده perfect square then k equal. خلي بالكم الكي هنا في النص اللي هي خدناها السنة اللي فاتت، ده اسمه الميدل تيرم. القانون بتاعه اهو، الميدل equal positive and negative 2 square root by first by third. يبقى positive and negative 2 times الفيرست ال1 اللي موجود هنا times الثيرد اللي هو 36 يبقى positive and negative 12. طيب لو انا قلت لكم بقى ان ده برضو بيرفكت سكوير then ايه؟ الايه هنا هي مين؟ التالت. طب ايه هو القانون بتاع التالت؟ الثيرد ايكوال الميدل باور 2 اوفر 4 باي فيرست. الميدل اللي هو 4 باور 2 اوفر 4 باي فيرست، الفيرست هنا اللي هو 1 يبقى ايكوال 4. نمبر 11 x plus 3 is factor of the expression اللي قدامنا ده then the other factor. يعني ايه فاكتور؟ يعني هنعمل فاكتورايز لده بيديني 2 براكت، انا كاتب لكم واحد انتوا هتجيبوا التاني. بنعملها على الكالكوليتور مود equation 3 x plus 3 و x minus 2. نمبر 12 a plus b موجودة 5 a minus b 4 find a باور 2 minus b باور 2. طبعا a باور 2 minus b باور 2 ده different between two squares. سكوير روت الاولاني a هنا و a هنا وبلس وماينس، سكوير روت التاني b و b. طيب a بلس b بكام؟ ب 5. a ماينس b بكام؟ ب 4. 5 باي 4 equal 20. نمبر 13 a باور 3 minus b باور 3 equal 18
والاكسبريشن ده 6 find a minus b. خلي بالكم من حاجة ان ده difference between two cube. ركزوا معايا. كيوب روت الاولاني a، الماينس زي ما هي، كيوب روت التاني b. البراكت التاني بيجي من الاولاني، الاولاني باور 2 يبقى a باور 2، الماينس بلس a باي b اهي، والتاني باور 2 يبقى b باور 2. a باور 3 ماينس b باور 3 مديها لكم في السؤال اهو 18. a ماينس b دي اللي احنا عايزينها زي ما هي. الاكسبريشن ده كله ب 6 اهو. انا عايز a ماينس b يبقى 18 اوفر 6 يعني 3. نبتدي بقى في الجيومتري. هناخد الاول كومبليت. نمبر 1 the complements of angle of measure 43. complement دي معناها ان التو انجلز السم بتاعهم 90 degree. عندي واحدة 43 يبقى الانجل الثانية 90 minus 43 equal 47. نمبر 2 the angle whose measure 46 vertically opposite to angle of measure space. طبعا ال vertically opposite angles بيبقوا equal in measure، فهنا 46 تبقى 46 برضه. نمبر 3 measure A 125 degree then measure reflex angle A. الريفلكس 360 minus الانجل اللي عندنا تبقى 235. The angle of measure 60 complement angle of measure نقط. طبعا complement زي لسه قايل دلوقتي مجموعهم 90 and supplement نقط. يعني ايه؟ supplement يعني مجموعهم السم بتاعهم 180 degree. يبقى انا طالب من هنا منكم اتنين. اول واحده 90 minus 60 equal 30، الثانيه 180 minus 60 equal 120. نمبر 5 the measure of each two equal supplementary angle. ركز في الحته دي كويس يا جماعه. H2 كل واحده من اتنين equal يعني هما الاتنين equal. supplementary يعني مجموعهم 180 يعني تو انجل السم بتاعهم 180 والاتنين ايكوال يبقى 180 اوفر 2 ايكوال 90. دي زيها بالظبط بس complementary. تو انجل وايكوال يعني تو انجل ايكوال. complementary يعني السم بتاعهم 90 يبقى كل واحده كام؟ 90 اوفر 2 ايكوال 45. The measure of exterior angle of triangle equal to the sum of measure of two interior opposite angle. الاتنين اللي قدامها اللي جنبها لا. Number 8 the image of the point 2 and 1 by reflection in x axis is. طبعا الريفليكشن سواء في الاكس او في الواي او في الاوريجين بوينت والروتيشن ليهم رولز انا كاتبها لكم في اخر الشيت هوريها لكم دلوقتي. نشوف نمبر 8 the image of point 2 and 1 by reflection in x axis. ركزوا معايا في الكلمة دي عشان ما تنسوش. لما أقول reflection in x طبعا دي x ودي y. لما أقول x axis أغير الساين بتاعت الواي تبقى 2 and negative 1. Number 9 the image of the point 2 and negative 1 by rotation about the origin with angle. لو السؤال ده جالنا 180 أو negative 180 روتيشن 180 أو negative 180 بغير الساين بتاعت الإكس وبتاعت الواي، فدي تبقى negative 2 ودي تبقى 1. Number 10 the image of the point 5 and 3 by translation. الترانسليشن ده أحسن حاجة. ليه؟ أنت مش محتاج رول، أنت أنتوا بتطبقوا اللي موجود قدامكم. يعني أنا بقول هنا x بلس 3 يبقى 5 بلس 3 أهي. y minus 1 يبقى 3 minus 1 أهي. 5 بلس 3 8 و 3 minus 1 2. The image of the point 3 and 2 by reflection in y axis. y axis بغير الساين بتاعت الاكس تبقى negative 3 and 2. The image of 5 and negative 3 by reflection in the origin point. origin point بغير الساين بتاعت الاكس والواي تبقى negative 5 and 3. Any triangle has at least 2 نقط interior angles. طبعا التريانجل فيه 3 angles مجموعة 180. تمام؟ يبقى يا اما الثلاثة اكيوت، يا اما واحدة رايت واثنين اكيوت، يا اما واحدة اوبتيوس واثنين اكيوت. بمعنى اصح في على الاقل 2 اكيوت انجلز. نمبر 14 لو جالنا السؤال يا جماعة بالشكل ده في الترانسليشن the image of the point by translation الاولاني بلس الاولاني والتاني بلس التاني.
نيجاتيف 4 بلس 2 5 بلس نيجاتيف 3 اهي. نيجاتيف 4 بلس 2 يعني نيجاتيف 2، 5 بلس نيجاتيف 3 يعني 2. The image of point 5 and negative 7 by rotation about the origin point. ركزوا معايا كده، لو السؤال جالكوا روتيشن بانجل 90 او جالكوا نيجاتيف 270 بنعمل ايه؟ اسمعوا الكلمه دي كويس، بنغير الساين بتاعت التاني وبنبدلهم. يعني ايه؟ يعني دي نيجاتيف 7 تبقى 7 ونجيب ال7 هنا وال5 هنا تبقى 7 and 5. Number 16. The measure of interior angle of the regular hexagon. في قانون عندي بيقول ان الميجر بتاع الانجل الواحده للريجولار بوليجون n minus 2 باي 180 over n. ال n دي اللي هي number of sides او عدد السايدز. الهكساجون فيه 6 يبقى نشيل ال n ونكتب 6 minus 2 ونكتب 6 تحت تطلع 120 degree. Number 17. The image of the point 2 and negative 3 by rotation about the origin with angle of measure 360 أو negative 360. ده بنسميه identity rotation لأنه هو ما بيعملش حاجة، بياخد النقطة يرجعها زي ما كانت، يعني هي الإيمج بتاعتها نفسها 2 and negative 3 برضه. Number 18. The image of the point 4 and negative 1 by rotation about the origin with an angle of measure. لو قلت لكم نيجاتيف 90 او 270 بغير الساين بتاعت الاولاني فتبقى دي نيجاتيف 4 وابدلهم، اجيب النيجاتيف 4 هنا والنيجاتيف 1 هنا تبقى نيجاتيف 1 and نيجاتيف 4. Number 19. The sum of measures of the interior angles of pentagon. خلي بالكم هنا the sum of measures دي الرول بتاعت مجموع الانجلز n minus 2 باي 180. البنتاجون فيه 5 سايد يبقى 5 minus 2 باي 180 equal 540. The measure of exterior angle in an equilateral triangle. كلنا عارفين ان الايكويلاترال تريانجل الانجل الواحده 60 يبقى الاكستيريور 60 plus 60 يعني 120. In an isosceles triangle if any angle of measure 60. لو انا عندي isosceles وفي انجل واحده 60 يبقى ده على طول ايه؟ equilateral triangle. Number 22. The length of two sides of triangle 2 and 7 then the third side greater than and less than. بمنتهى البساطة بعمل دول مرة ماينس ومرة بلس. 7 minus 2 هنا و7 plus 2 هنا يبقى 5 و9. In triangle ABC measure A 30 measure B 90 then BC equal. احنا قلنا قبل كده ان الانجل السايد اللي قدام ال 30 في الرايت انجل تريانجل هاف الهايبوتنس، تمام؟ طب هنا ايه؟ يبقى السايد اللي قدامها مين هو؟ بي سي اهو. دي 90 فين الهايبوتنس؟ اي سي يبقى البي سي ايكوال هاف اي سي. If the length of two sides in isosceles triangle 6 and 3 then the length of the third side. طبعا لما اقول isosceles يعني في two side equal، فلما اقول لكم 6 و 3 طب السايد التالت ممكن يكون 6 او 3. ال 3 غلط، ليه بقى؟ لان في عندي الانيكواليتي بتاعت التريانجل بتقول ان السم اوف any two sides greater than the third side، يعني اي two side بعملهم بلس بعض لازم يطلعوا اكبر من التالت، كويس؟ فلما اقول هنا 3 والسايد التاني 3 بلس 3 6 ودي 6 ما ينفعش، يبقى السايد التالت هيكون 6. فاحنا لما يجي لنا حاجه زي كده ناخد دايما الرقم الكبير، هنا 6 و3 تبقى 6. 25. In triangle DEF measure E 125 then the longest side. طبعا واضح جدا ان دي اكبر انجل في التريانجل لانها اوبتيوس. التريانجل يبقى السايد اللي قدامها هو اطول سايد. الانجل الكبيره قدامها سايد كبير والانجل الصغيره قدامها سايد صغير. طب التريانجل اسمه دي اي اف، الانجل اسمها اي، فاضل حرفين الدي والاف يبقى السايد اللي قدامها دي اف. In triangle ABC AB equal 3 BC equal 5 then A belong to open interval. بعمل دول مرة ماينس ومرة بلس. 5 minus 3
و5 بلس 3 تبقى 2 and 8. A belong to L. L ده طبعا straight line where L axis of symmetry of BC. axis of symmetry of BC أي نقطة موجودة على الأكس اوف سيمتري لللاين سيجمنت بتبقى على مسافة متساوية من النهايتين بتوعها اللي هما البي والسي، فيبقى AB equal AC. Number 28. In triangle ABC, AC power 2 plus BC power 2 equal AB power 2, then measure space equal 90. طبعا الانجل ال 90 اللي هي قدام الهايبوتنس اللي هو اكبر واحد فيهم هما الثلاثة اللي هو ده. A B ايه الحرف ناقص C يبقى measure C 90. If the point A belong to line L، يعني أنا عندي straight line والنقطة اللي هي ال A موجودة على ال straight line ده. Then the projection of the point A on the line L is، طبعا النقطة لما تكون موجودة على الستريت لاين فالبروجيكشن بتاعها هو A أو نفسها A أو itself على حسب ما يجيلكوا في التشوز. Number 30. Number 30. If the area of parallelogram is 35 cm squared، يبقى أنا كده مديكوا الاريا. One of its bases 10. Then the length of corresponding height، لازم نبقى عارفين الرول ان الاريا بتاعت الباراليلوجرام بيز باي هايت. الاريا موجودة عندي 35، البيز 10، يبقى الهايت 35 over 10 يعني 3.5. Number 31. A trapezium whose base lengths 8 and 10. طبعا احنا عارفين ان الترابيزيوم فيه 2 bases B1 and B2 والهايت 5، then its area equal نقط. القانون اهو بتاع الترابيزيوم half times B1 plus B2 times height، half times 8 plus 10 اهو times الهايت اللي هو 5 يبقى 45. Number 32. The area of rhombus is 24. خلي بالكم انا مديكوا الاريا. The length of one of its diagonal 8. انا عايز الدياجونال التاني. القانون اهو area equal half by D1 by D2 اللي هما التو diagonals. الاريا 24، half زي ما هي، الدياجونال الاولاني 8، الدياجونال التاني equal ايه بقى؟ 24 divided bracket half by 8 equal 6 سنتيمتر. 33. AB power 2 equal AC power 2 plus BC power 2. Then triangle ABC right at. فين الهايبوتنس في التلاتة هنا؟ خلي بالكوا إن دي ماينس مش بلس، يبقى الهايبوتنس هو ده. الحرف ناقص B يبقى هو right at B. 34. ABCD parallelogram E belong to DC، يعني ال E دي نقطة على السايد اللي هو DC. area of triangle AEB20، ده التريانجل اللي مرسوم على سايد من الباراليلوجرام والفيرتكس موجود على السايد التاني. then area of parallelogram ABCD equal. انتوا خدتوا السنة اللي فاتت ان الاريا اوف تريانجل equal half area of parallelogram لو كان ليهم common base and between two parallel straight lines. طبعا يبقى الباراليلوجرام قد التريانجل مرتين، يبقى 20 by 2 يعني 40. 35. The area of trapezium 75 and the length of its middle base 15. في قانون تاني للترابيزيوم اللي هو middle base by height، الاريا equal middle base by height، يبقى 75 اللي هي الاريا equal الميدل بيز اللي هي 15 times الهايت، يبقى الهايت equal 75 over 15 equal 5 سنتيمتر. Number 36. The diagonal length of a square whose area، خلي بالكم انا عايز الدياجونال بتاع السكوير اللي الاريا بتاعته 50. القانون بتاع السكوير الاريا ايكوال هاف دياجونال باور 2 اللي انا مديها لكم 50، فدي ايكويشن هاف تايمز دياجونال باور 2 يبقى انا هعمل 50 ديفايدد هاف ايكوال 100، يبقى الدياجونال ايكوال سكوير روت 100 ايكوال 10. نمبر 4 بقى هناخد اسئله على التشوز. نمبر 1. The angle whose measure more than 180 and less than 360، طبعا دي تبقى ريفلكس. The supplement of an acute angle is space angle. طبعا supplement يعني مجموعهم 180. الاكيوت دي بتبقى انجل صغيره يعني اصغر من 90، يبقى السبلمنت بتاعتها لازم تبقى اكبر من 90 يعني obtuse. Number 3. Two diagonals are equal in length and not perpendicular، يبقى ده rectangle.
عارفين بقى لو قلت لكم equal and perpendicular يبقى ده سكوير. نمبر 4. The diagonal of square divide its vertex angle into two angles each of them of measure. طبعا السكوير كل انجل منه 90. الدياجونال بيقسمها نصين فتبقى 45. The sum of measures of exterior angles of triangle 360. خلي بالكم الكلمة دي لو interior تبقى 180 انما دي exterior. في حاجة تانية مهمة جدا. The sum of measures of exterior angle of any polygon أي بوليجون في الدنيا 360. الاكستيريور تمام؟ يعني لو نفس السؤال ده وقلت لكم exterior angle of pentagon 360 hexagon 360 exterior مش interior. Number 6. The identity rotation about any point with an angle of measure دي لسه قايلها من شوية. ال identity rotation الانجل بتاعته 360 degree. Number 7. In triangle XYZ مدينا الزد ومدينا الواي وعايز يعرف هنا بقى YZ و XY greater than ولا smaller ولا equal. خلي بالكم الانجل هي اللي هتقول يعني ايه. التريانجل اسمه XYZ. طب هنا YZ يبقى الانجل اللي قدامها X يبقى لازم اجيب الاكس الاول. 180 ماينس الاثنين دول يعني 50. طب XY الانجل اللي قدامها Z اهي 70. ال 50 اصغر من ال 70 يبقى السايد ده less than السايد ده. نمبر 8. ABC isosceles triangle measure angle A 60. ما دام هو isosceles وفي انجل 60 على طول ده يبقى ايه؟ equilateral. يبقى عنده كام اكس اوف سيمتري؟ 3. انما لو كان isosceles بس يبقى 1 اكس اوف سيمتري. طب لو كان سكالين يبقى 0. In any isosceles triangle the type of base angles is. طبعا في الايسوسيلس triangle البيز angles equal. تو انجل equal والتريانجل كله اصلا 180 يبقى لازم الاثنين يكونوا accurate. نمبر 10. in triangle ABC AD is median. طبعا ترسموا رسمه صغيره زي اللي انا رسمها هنا كده. ABC AD median. M is point of concurrent يعني الام دي هي النقطه اللي بتقابل فيها الميديانز بتوع التريانجل. AD 12 AD طوله 12 سنتيمتر. then MD احنا خدنا الكلام ده قبل كده قلنا يعني السنه اللي فاتت. MD 1 over 3 من الميديان كله يبقى 1 over 3 by 12 يعني 4. ولو طلب AM تبقى 2 over 3 by 12. نمبر 11. A trapezium whose base length is 6 and 8 اللي هي B1 وال B2. then the length of the middle base. الميدل بيز يا جماعة equal B1 plus B2 over 2 يعني 6 plus 8 over 2 equal 7. If the ratio of enlargement between two triangles 1 enlargement أو minimization اللي هي similarity. التو تريانجل يبقوا similar لو في ريشيو بين السايدز بتاعتها. لما تكون الريشيو ب1 يعني السايدز هتبقى equal. السايد في التريانجل الأولاني equal السايد في التريانجل التاني يبقى دول congruent. Number 13. The length of two adjacent sides in parallelogram 6 cm 7 cm. Then the length of the greater height 5 then the area equal space centimeter. طبعا الباراليلوجرام لما اقول two adjacent sides 6 and 7 دول two bases. الباراليلوجرام عنده 2 بيز و2 هايت. وفي حاجه مهمه جدا. البيز الصغيره قدامها هايت طويل والبيز الطويله قدامها هايت اقصر. فلما اقول هنا greater height يعني ده الكبير يبقى اخد البيز الصغيره اللي هي 6. الاريا بيز باي هايت يبقى 6 باي 5 equal 30. نمبر 14. The area of triangle whose side lengths 3 4 and 5. طبعا الاريا بتاع التريانجل half by base by height. التريانجل ده رايت انجل تريانجل 3 4 و5 دي ارقام معروفه. البيز والهايت هم التو سايد بتوع الرايت انجل اللي هم ال3 وال4 يبقى half by 3 by 4 equal 6 سنتيمتر. نفس السؤال ده ممكن يجي لكم. ممكن اقول 6 و8 و10 ده برضه رايت وال6 وال8 هم ايه؟ بتوع الرايت انجل. دي بقى الرولز بتاعت الريفليكشن والترانسليشن اللي قلت لكم عليها قبل كده في اول لما كنت بشرح في الجزء الاولاني. لما اقول ريفليكشن ان اكس اكسس بغير الساين بتاعت الواي. تمام؟ ريفليكشن ان واي اكسس دي ايه داش اللي هي الصوره بتاعتها يعني بغير الساين بتاعت الاكس.
reflection in the origin point بغير الساين بتاعت الاكس والواي الاي داش. لو انا عندي بوينت اكس اند واي وانا بعمل روتيشن about the origin with angle 90 او نيجاتيف 270، بصوا بنعمل ايه؟ بنغير الساين بتاعت التاني ونبدلهم، نجيب دي هنا ونجيب دي هنا. لما اقول rotation about the origin with angle negative 90 او 270 بغير الساين بتاعت الاكس واجيب النمبر الاولاني هنا والنمبر التاني هنا. The image of point x and y by rotation about the origin with angle، لو قلت 180 او negative 180 بغير الساين بتاعت الاكس والواي بسيبهم زي ما هما. انما 360 او negative 306 ده اللي هو identity rotation، يعني البوينت الايمج بتاعتها نفسها. دي كانت اخر حاجه موجوده معانا. زي ما قلت لكم هتعملوا داونلود للورق وتطبعوه وذاكروا الكلام ده كويس، وربنا يوفقكم ان شاء الله. شكرا.